عجبوك مدام؟ عجبوني. واش ديتي؟ ديت deux robes هادو، les caftans هادو. الله يبارك. وهادي زوج تاع تركوات، بصح مساعدة لازم. الله يبارك، راكي مع سيرين هنا، bien sûr تهلاي فيها سيرين. والله مرحبا بك، يسلمك. السلام عليكم خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا la vidéo تاع نهار اليوم. حبسوا كيما راكم، ما تروحوا ni منا ni منا، قعدوا سمعوا الخبر اللي جبته لكم، والحاضر يعلم الغايب. ان شاء الله استناوني فيديو قنبلة نهار الخميس ان شاء الله العشية في الزوج عيون في ساحة هذا بالضبط عند محل نور على نور. راني جايبت لكم فيديو قنبله، اكبر solde تاع القفاطن وتاع les caracos كامل كامل، حين يحبط لهم. راكو تعرفوا les prix تاع les caracos راهم 450 و 550، درت لكم الفيديو المرة اللي فاتت. والقفاطن راهم من 250 الف طلع حتى ال 750، كاين حتى تاع مليون. ان شاء الله نهار الخميس راهو تخفيض كامل كامل، المحل باسعار ما تيماجينيوهاش. انا كي لونساو لي le prix صراحة فرحت، قلت ان شاء الله نفرح خياتي اليوم في la vidéo. جبت لكم هاد la vidéo اللي راهو مزروب، تلقاو الاسعار هادو ما راهم disponibles اليوم الثلاثاء ولا اربعة والخميس، نفس الاسعار اللي راهم في المحل بالتخفيض هذا اللي متعودين عليه. اللي راهو حاب يستنى ال solde يستنى الفيديو تاع الخميس. ال solde باذن الله يبدا من السبت وروح شهر، مده شهر حين يدير لكم تخفيضات، يعني من السبت وروح. بالنسبة للاخوات اللي دومونداو قفاطن تاع البنات والكراكو تاع البنات، اكو تشوفوا البنوته هذه اللي لابسه القفطان هذا الازرق، السعر تاعو داير 450 الف. والكراكو عندهم تاع صغار تاني من السعر، عندهم من عامين حتى ل 16 سنه، من عامين حتى ل 16 سنة يلبسوا. قلنا فيهم plusieurs couleurs، والسعر تاعهم من 350 ل 450 الف. وقلنا اللي ماهوش مزروب غير استناو الفيديو تاع الخميس باذن الله. انا نخليكم مع هاد la vidéo ونشوفوا الاسعار اللي راهم حاليا في الحانوت، هكا باش تعرفوا كي تجي solde تعرفوا شحال حين ينقص لهم. قلنا سومه ارض ارض خواتاتي، ما تراطيبش الفيديو ان شاء الله. لا كنا من الحيين خواتاتي، انايا حنا رانا نقولوا ورانا دايرين موعد باذن الله، وإلا كنا من الحيين ان شاء الله الفيديو يكون عندكم يوم الخميس، وكونوا في الموعد، ونخليكم على فيديو. voilà، عندنا d'autres modèles تاني هادو، ما شوفوا كاين هذه اللي مخدومة هكا حتى للتحت، وكاين اللي مخدومة هكا الفوق. هذا شحال؟ 480. 480، واللي مخدوم الفوق كيما اللي شفنا مقبله. Voilà، هذا اللي تصولدا اليوم ب 400 الف. Voilà، هاوليك اللي تصولدا ب 400 الف. هذا يا من ال côté منا، شوفوا les couleurs تاعو. نذكركم خواتاتي باش هاد الاسعار قلنا اللي راهي disponible هاد اليامات اللي قعدنا اليوم ثلاثة لا أربعة والخميس، باش ما ديروش على الاسعار لاني نقولها لكم في الفيديو وتقولوا هذا هو ال solde. لا لا، هادو هما هنايا داروا لهم تخفيضات، بصح هاد اليامات اللي قعدوا ان شاء الله قلنا التخفيض يبدا نهار السبت باذن الله. السعر وحده اخر كامل واش راكم تسمعوا في هاد la vidéo. ما تروحوش بعيد وكملوا معايا الفيديو حتى الاخر. هاوليك شوف هذا مخدوم حتى لتحت، واللي يحب حاجة simple راهو كاين اللي مخدوم الفوقه برك. نزيدو نشوفو تاني هاد الموديل هذا كيما شفنا presque في ال double cloche، هذا جاي simple normal، voilà في ال chargé هكا. شحال دار؟ من 550 480. 550 تحسبيه 480 الف، voilà. شوفي الطروه تاعو. هاوليك voilà، وين تقدر تساعدكم هكا سيرين راهي بلا مزيتها تساعدكم، وين ما تقدرش الله غالب. Voilà، كاين des articles راهي قاتلك تحسبهم بسومتهم، تليكيديهم بسومتهم، ça fait que ما تقدرش تحبط هذاك le prix. والحاجة اللي تقول لكم تساعد الحاجة اللي قدرت عليها. Déjà les prix تاعهم راهم ما شاء الله، le prix تاعهم راهم مساعد. شوفوا voilà، شوفوا le brique تاعو هاوليك. تحب حاجة دير capture. Voilà، ودائما دائما ما نحكموش على الحاجة هكا حتى تتقاس، voilà باش تبان لكم حاجة كي تكون ملبوسه، باش تبان يبان لكم le modèle تاعها. هذا هنايا عندنا d'autres modèles في اليدين هكا في الفوله مفتوحين، هاوليك اليدين مفتوحين في الفوله. هذا combinaison هاوليك شحال هكا؟ من 550 ل 450. 550 راهي نقصت له 100,000. Voilà، هاوليك 450,000. هذا فيه تاني فيه ال rose، فيه شوفوا هذا ال bleu تاعو، ال bleu ciel هكا، ال vert هذا clair. وعنده ال bleu roi، bois de rose في ال gris. Voilà. هم les couleurs اللي هام ليك اللي قعدوا. Voilà، كاين بزاف ال rose هكا، ال bois de rose، وكاين bleu roi. قعدت وحده. هادو فيهم les tailles L تل XL. XL. Voilà، عندنا هذا قفطان. هذا كان يدير 450 و 380. 380، 450، 380. Voilà، ومازال ندير لكم ال solde باش نشوفوا واش راهو. Bon سيرين، هذاك ال solde اللي راهو في السلل اللي يقعدوا لكم quelques articles. Voilà، parce que انا واش وصيتهم؟ قلت لهم على التوصيل، parce que كاين بزاف les demandes ما تقول لك قالت لنا ما كاش. اللي commander حاجة في ال solde عرفوا بلي ما فيهاش كامل les tailles، يعني حتلقى الموديل هذاك اللي وريناه لكم حبيبات. Ça dépend، كل وحده وزهرها وش يصح لها. عندنا هذا le modèle هذا، شفتو ملبوس في المانكا في la page تاعهم. روحوا دخلوا شوفوه في الفيسبوك، تلقاو الرابط تاعو تحت في الوصف، تلقاو المانكا لابساتو ما شاء الله. هذا من 650. شوفوا، بالك كي تشوفوه هكا بالك ما يعجبكمش، بصح كي تشوفوها المراة لابساتو تشوفوه موديل واحد اخر. هذا موديل ثاني واحد اخر. Voilà، هذا موديل واحد اخر. Voilà، هذا شحال؟ 350. شوفوا الصدر تاعو هذاك شنو، 350. Voilà. عقاشو كاع باليد. عقاشو كامل باليد. Voilà. عندك هذا ال motif ثاني بشالي ما شاء الله. هذا. هاي. هذا اليدين شوفوا doublé، جايين فولاغ التحتاني. هذا les manches تاعو، voilà، هكا 3 كار. خدمة يد en plus، ماشي العقاش اللي يطير ثاني. Voilà، شوفوا les couleurs تاعو، rose، vert. Voilà، شوفوا هام ليك les couleurs هكا باش ما نطولش عليكم la vidéo. Voilà. Voilà، c'est bon. هذا شفناه déjà، هذا شفناه من قبيل. شوف هذا قماشو بزاف تاني هايل. شحال هذا؟ هذا 650. 650 الف. هذا واش قعدوا لك؟ هذا واش قعد ما قعد. هذا واش قعد منه la quantité. Double cloche هادو اللي كانوا 650 و 590. Voilà، 590. ال double cloche راهي حبطت لهم ب 590 الف. شوف قعدوا لنا يا ربي حبيبات، في chaque modèle قعدوا. حبيبات، ça dépend واش تلقاو les tailles. Voilà، هكا باش ما تقولوليش، ça dépend هنا واش تلقاو les tailles. Voilà. عندك هذا تاع 250. هذا 250 الف. شوفوا لي جاي هكا plissé من تحت، هاوليك 250 الف. Voilà، عندنا هكا la couleur deuxième تاعو في ال vert، 250. كاين voilà couleur واحدة اخرى في ال vert، هاي ليك la couleur. هادو ما يمشوا بال M وحتى شحال؟ حتى من فيهم؟ حتى ال double XL. حتى XL، هاوليك. Voilà. 250. 250 الف. هذا راهم soldés، هذا حتى يتلبس. Voilà، كل حاجة نقول لكم كاين وين يقيسوا، ما عليكم غير تجوا لهنا للمحل، واللي bien sûr ما يقدرش عندنا التوصيل. هذا يديه فولاغ مفتوح، ماشي كما اللي شفناه من لهيها. هذا كاين بزاف اللي جوال ليه وما لقاوش. راهو زاد دخلنا. هذا même شغل cape راهي فوقو هكا، دوريهولي. Voilà، شوفوا هكا من اللور كيفاش داير، une cape foulard مخدومة تاني هكا من اللور كيما راكو تشوفوا. شوف، voilà، جاي هكا وهذه لاصقه منه فيها. Voilà، شوف هاي ليك الخدمة ديالو. وهذا فيه les tailles، فيه les tailles. Voilà، شوفوا les couleurs تاعو ثاني، هام ليك les couleurs، فيه البوردو، فيه ال bleu، ال vert. Voilà، فيه plusieurs couleurs. هذا شوف إيه، هذا حتى لتحت، هذا حتى لتحت. شوفوا هذا راهو فيه زوج، كاين la cape القصيرة وكاين la cape طويلة حتى لتحت. طويلة حتى لتحت شحال دايرين لها؟ كامل ب 450. كامل كيف كيف كي القصيرة، هاي 450 الف. تحبي la cape هكا طويلة شحال شابه، شتو عاودي وري لي سيرين نشوفوها مليح. عجبتني الطويل، هذه القصيرة شوفوا طويلة حتى لتحت شحال شابه ما شاء الله طويلة. Voilà ما شاء الله. و le prix تاعو 450. باطل 450 باطل. شوفوا للامانة ما هما ما شافوش بلي راهم مخلطين، mais قلت لها le prix ماشي كيف كيف طويل مع، قالت لي لا لا معليش ديري لهم هيا النية، ديري لهم كيف كيف كامل 450 الف. شوفي هذا. Voilà. كان يدير 550. هذا كان يدير 550 حبطنا الف. له 350 صون. نزيدو نحطوا له 300. 300 الف هاي. اللي كيدير ما أو قعدناش سرح. بزاف، نحطوا لكم تاع الشتا ان شاء Voilà. الله. ان شاء الله باذن الله. شحال هكاك باش تحطوا؟ من اللي كيدير شوية. ديسمبر. Voilà، اللي كيدير شوية ومن ديسمبر ان شاء الله يحطوا لكم تاع الشتا. هنا شوفوا شوية ال solde واش راهم حاطين هنا في السلل. شوفوا هذه شحال سيرين؟ هذه 250. صح، هنا في السلل شحال راهم؟ من 250 حتى ل 400. حتى ل 400 الف، من 250 ل 400 الف راهم هنايا في السلل. Ça dépend le modèle. هذه 250. Voilà. هذا 350. 350. شوفوا كش مخدوم من تحت. هادو ما نقولوا نعاود اللي راهم في ال solde هنا ما همش فيهم كامل les tailles، تلقاو حاجات اللي يقعدوا حبيبات منهم يديروهم لكم هنايا في السلل، يحبطوا لهم le prix كيما كنتو تشوفوا 250، ça dépend تاع هادوك 650 اللي حبطوا لهم حتى ل 450. Voilà، هادوك هما اللي تلقاوهم هنايا. Voilà، وين ال beige؟ ال beige ماشي كيما هذا. شوف هذه 350. 350. انا هذيك 250. Voilà، شوفوا هذا. Voilà، شوفوا هنايا هذه شحال؟ هذه 350. 350 الف. شوف هذه، شوفوا la taille تاعها une taille une هكا. راهم كاين بزاف الله يبارك. واش نورو واش نخلو؟ XL، هذا في ال XL. شوفوا هذه شحال شابه. فراشه هذه تاع 250. فراشه تاع 250. شوفوا شحال شابه هكا 250. شوفوا 250. شوفوا شابه الفراشة تاع 250 كيما ورينا لكم، راهي كاين منها حبيبات قعدوا. هذه شوفي شحال هذه؟ 250. 250. هم كثرتها باقي 250. حبطنا لهم parce que زدنا حبطنا لهم. Voilà. اللي كانوا 350 راهم 250. راهم 250. زدنا قال لك لازم liquider. liquider هكا خلاص دوكا liquider باش ان شاء الله يبداو يدخلوا السلعة تاع الشتاء ان شاء الله. واش يكون par exemple سلعه تاع الشتاء؟ اي داخله la qualité قطيفة. قطيفة. ان شاء الله ما شاء الله. ان شاء الله تشوفوا معنا غير جديد ان شاء الله. ما عليكم غير abonner. مرحبا. تبحرت لك خالتي. معليش دوك نعطيك. عجبتك الجبة اللي ديتي مدام؟ عجبتك الجبة؟ ديت ربعه. الله يبارك بصحتك مدام. انا خاطر نقول لك علاه كورونا سمنتنا. سمنتنا حاجة ما يدش غير الجبب ما عندك غير خلاص الحوايج تاعنا غير. Voilà، لا لبس شابين واللبسه تاعهم voilà قماشهم عجبك بصحتك مدام. Voilà شوف voilà كيما كنتو تسمعوا الشهادات تاع الله يبارك باطل. Voilà لبسي وعاودي هيا ما جاتش صدقي وزيدي. شوفوا 250 250 350 هذا voilà. قلت لها ما تجي في القماش، ما تجي في العقاش، ما تجي في الخدمة التعب تاعها، التعب تاعها اكثر منها. الصحة ولا هنا برك. شوف هذا اللي كان يدير 650 او 350. كنت تسمعوا المراة الله يبارك دات اربعة راهي تبدل وزاد جات تزيد تشوف واش دخلوا الجديد. شوفوا هذه شحال سيري؟ 350. 350. هذه هذا وين صولديتيها؟ ولا هذا ما قعدناش بزاف، ما قعدش منه. Voilà 350. 350 الف. شابه هذه. Oui شابه هذه شابه. شحال هذه؟ هذا 350. شوفوا 350 بزاف شابه قماشها هايل. شوفوا شوفوا خدمتها الشعرة. شوفوا هاملك هذه شحال؟ هذه 350. 350. كيما راكم تشوفوا كاين plusieurs modèles الله يبارك. عجبك هذاك؟ شوفوا بدي هذا نعطيك طايقين. شوفوا. شحال هذا؟ 250. 200. ما قعدش بزاف. voilà، ما قعدش منه بزاف، 250 الف. الله يسترك. شوفي اللي صرفت لي هذا. نعطيك طايقين. شوف شحال هذا؟ 250. 200. ما قعدش بزاف. voilà، ما قعدش منه بزاف، 250 الف. الله يسترك. شوفي اللي صرفت خليتي كاع منهم. عجبوك مدام؟ عجبوني. واش ديتي؟ ديت deux robes هادو، les caftans هادو. الله يبارك. وهادي زوج تاع تركوات، بصح مساعدة لازم. الله يبارك. راكي مع سيرين هنا، bien sûr تهلاي فيها سيرين. والله. مرحبا بك. يسلمك. voilà، شوف. نشوف الحاجة ومن بعد نقول ولادي عيطوا ولادي. الله يبارك. كما كنتم تشوفوا، هكا نحب ندير لكم اراء تاع يعني الزبائن اللي شراو sur place، هكا باش نشوفوا على المباشر الراي تاعهم واش داو معنا. voilà، شوف، الله يبارك. bien sûr، كما نقول لكم، ماشي اي حاجة تعجب كل واحد، كاين اذواق، كل واحد واش الحاجة اللي تعجبه. شوف، voilà، ونشوفوا هذه هنا la taille تاعها. شوفوا، هذه تلبس. تلبس. voilà، شوفوا، جاية ال style تاعها حوته، جاية plissée من تحت. هذه شحال دارك؟ 350 mille، 350. قعدوا فيها les couleurs، وراهم كاين، راهم لي هذوك. روحوا نديركم ليها، شوفوا les couleurs ديالها. voilà، شوفوا، كاين هكا اللي مخدومه، هذه شفناها من قبل. voilà، وفي الموديل هذا اللي شفناه دركا، هاي ليك la deuxième couleur تاعها. هاي هذه حتى تلبس باش تقدروا تعطوا لها. voilà، شوفوا اللبسه تاعها كيفاش دايرة. voilà، ها ليك هذا d'autres modèles، هكا جاي بالتول. style حوته. voilà، هادو تاني، شوف. Voilà، عندنا هاد le modèle هنا، le prix هذا شحال كان؟ كان يدير 590 او ب 450. فيه les tailles؟ اه، فيه. حتى من شباب بزاف هذا في اللبسه. حتى من يلبس؟ فيه حتى ال double X. double XL. وعندنا تاع مليون قلت؟ تاع مليون هذاك نحسبوا لهم 950. هذا ماشي خدمتنا، هذا خارجي. voilà، شوفوا. خدمة يد كامل. شحال dernier prix تاعو؟ 950. شحال فيه les tailles؟ يلبس حتى double XL. حتى ال double XL. هاوليك، دوك نقرب لكم ب la perche الفوقا، الكاميرا الفوقا، باش تشوفوا الخدمة تاعو كيفاش جايه.